مو طاسه، مطعم عباس ابو شوارب. لك هاي طشت حميد. لك باوع صدق كذب. شربع ابويا شربع. بالعافية بالعافية. اشرب اشرب. هنا ومري هنا ومري ابويا حميد، هنا ومري. هاك الراس صورني صورني وانا شربع. باوع حميد باوع. قلنا امسح شاربك. منك اما يقول لي امسح شاربك ابويا. امسح شارب ابويا. لبن ماستا وهاولير صار مال السليمانية. مال السليمانية. ايه باوع تدري شو معوز؟ ملح هذا عندك شوية ملح. هذا ملح. يصير يخبل. دير بالك بس. وين الملح؟ اكو ملح واكو نعمة دوسي. لا سماق سماق. أول لا شيء سماق. لا لا. خوش باوع. خلي الملح على مود يغزر. مال السليمانية. هذا هو راح يصير بك ضغط. راح يصير بيه ضغط، عاد هو الضغط ما صار من الجبال. ابو عنو تخبط بيه بعد ثخين. هسه استعدل؟ ايه بالعافية. هسه صارت بيه مونه، وهذا الكباب مال عباس ابو شوارب. الله تأسس 1948 ويا وعد بالفور. يعني من زمان من كان فلسطين دولة. هو اول مطعم بالسليمانيه. مطعم عباس ابو شوارب واحلى رماش.